السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وفي أفضل حال. النهاردة إن شاء الله هنبدأ معاكم فيديو جديد ويوم جديد. هنعلف معاكم الطيور زي ما انتم شايفين، وبرضه هنروح نعلف هناك الطيور هناك. هنعلف هنا وهناك، يعني هنعلف هنا الأول وبعد كده إن شاء الله هنروح هناك. هنعمل معاكم كده حاجة زي روتين إن شاء الله. يلا بينا كده يا جماعة نشوف الفيديو بتاعنا ونحط لايك. يلا بينا نعلفهم من الأول وهنشوف الأوضة بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده. يعني تحسوا كده ان الاوضه فيها شتاء، فيها مش عارفه ايه. اليوم اللي ما بيكونش، اليوم اللي انا ما بحطش فيه الفرشه في قلب الاوضه، تحس ان الاوضه بقى منها يعني فيها بط وكده، اكنها كده تحس فيها ميه، لان الاوضه طبعا مقفوله ما بتدخلهاش شمس زي ما انتم شايفين. يعني احنا في الشتاء بقى دلوقتي ما بيخشهاش شمس، ما بيخشهاش حاجه، بالرغم من ان انا فاتحه الشباكين على بعض، البلكونه وهنا يعني بيهوى اي نعم، بس تحس برضو ان مهما كان الارض فيها ميه. فانا على طول دايما بحط فرشه في الارضيه، الفرشه علشان تحمي الطيور من الصبه والعكعكه والحاجات اللي انتم شايفينها ديت. الناس اللي كانت بتصل بتقول لها مش انت بتفرش ايه في الارضيه؟ بفرش كده يا جماعه حاجه اسمها ايه، يعني حاجه زي شلاس كده. ده بيبقى ذره مدشوش وبنشف، يعني هو بيبقى زيه زي النشاره بالظبط. هو بيحل محل النشاره، بيشرب الميه وبيبقى ناشف بقى في الارضيه، والفراخ بتنكش فيه وبتنقر فيه. يعني هو بيبقى زيه زي النشاره كده، بس هي بتبقى حاجه ببلاش يعني. بيبقى ناشف، ما بينفعش طبعا الموش تاكله كده فبيترمى. فانا بجيبه كده وبفرشه في الارضيه، بيحمي الصبه وبيدفي الطيور، والطيور يعني ايه بتبقى مكانها ناشف تحتها كده. تمام. فتعالوا بقى كده الاول هنحط الطيور، هنجهز لهم الاكل بتاعهم على ما افرش معاكم الاوضه. انا بحط لهم حته السجه ديت على اساس ان هو لو في حاجه واقعه ولا حاجه بينكشوا فيها. ده كده يا جماعه اهوت، ده السرس. شايفين السرس؟ عشان الناس كانت بتقول لي السرس اللي هو ايه. السرس ده يا جماعه اللي هو الرجوع، في ناس بتقول عليه رجوع، وهو بمعنى اصح القشر بتاع الرز. حتى لو انتوا لاحظتم اهوت في حته رز، شايفين؟ ده بيبقى احسن حاجه حته الرز دوت. ده بيبقى كويس جدا، بيغذي الطيور وبيبقى حلو كمان. يعني في ناس كتير بتشتريه مخصوص بتعلف بيه المواشي علشان الحته الزاد اللي فيه دوت. يعني بيبقى فيه فايده كويسه جدا، فانا عشان كده بجيبه للطيور كلها، الفراخ والبط اهو. ويعني انا ما بكترش ولا حاجه، انت شفت الكميه معايا، ما بكترش ولا حاجه، علشان بس ايه، هو بيبقى حلو اصلا للبيض والطيور عامه. ده الشهوت، وده عيش بقى، عيش مدشوش. هنعمل لهم معلفه كويسه جدا. بصوا بقى يعني ايه، في ناس بتقول لي ينفع ابله، وفي ناس ينفع احطه ناشف. هو افضل حاجه ان انتوا بتحطوه ناشف، بس عشان هو منه فيه سرس وكده، فانا بحاول بنسمه على خفيف، بنسمه على خفيف بالميه علشان ما يبعزقوش بس على الارض. ولو انتوا نسمتوه على خفيف ما بيسيبوش اي حاجه وبيبقى كويس. اما احنا بقى في حاله بل العيش ده اللي مش مستحب. في ناس بتجيب العيش وبتبله كده بحاله وبترمله الطيور. ده يا جماعه بيبقى مش حلو للطيور، بمعنى اصح بيعمل ايه، بيعمل عفونه وبيعمل لدان وبيعمل مشاكل كتير عند الطيور. فالافضل والاحسن ان انت بدل ما بتبلي العيش، يا اما بتقطعيه وتحطيه لهم ناشف. انا كنت قطعته معاكم بدل مره كم مره، يا اما انتوا بتدشوه في مدشه زي ده كده، بيبقى نعمل عيش زي ده كده. ده بيبقى افضل حاجه. هنحط بقى على مرتين، يعني على وعيتين كده اهوت. انا كده جهزت الاكل بتاعهم على مفرش الاوضه، علشان حتى بالليل بيبقى الجو برد، ما يناموش على الصبه او يناموا بس في حته فيها عكه، الطيور تتعب مننا. تعالوا بقى كده بصوا بقى دي يا جماعه الشكاره اهي، هي عامله زي الشرب كده، يعني هي حاجه زي الشرب كده، بس المهم عندي ان هي حاجه بتدفي الارضيه وبتدفي الاوضه بس. ده كل اللي يهمني. احنا يا جماعه بالذات في الشتاء لازم نعمل كده. لو في الصيف هقول لك ماشي ممكن، يعني لان اصلا المكان في الصيف بيبقى دايما بطبيعته بيبقى ناشف، يعني ايه بيبقى الجو حر، ما يهمناش بقى نفرش او ما نفرشش كده يعني. بس في الشتاء علشان احافظ على الطيور لازم اعمل كده. هكمل هنا بقى الاوضه وهرجع لكم تاني.
ده كده يا جماعه نضفنا الاوضه هي زي ما انتم شايفين. الاوضه اكنها ناشفه، اكنها ارضيه ترابه بالظبط بالشكل ده كده. الطيور والبطه مكانها ناشف. عندي بس ما بيجي شويه ميه في الاوضه اكنها صب، تبص بقى تلاقي البط كلته عك نفسه وكده. ده بيحمي بقى الطيور عندي. تمام. فتعالى بقى نلفهم كده، وبعد كده برده هنحط لهم الميه واقول لكم هنحط في الميه ايه. ده اللي الاكل اهوت هنقسم بس حاجه بسيطه بس كده اهوت، مش هنكتر ولا حاجه، على اساس ان هم ما يرموش ويبعزقوا في الاكل. طول ما هو متنسم كده بياكلوا فيه على طول، بيغبوا فيه كده في الاكل وبياكلوا. اه بس كده هنخليه بس مفرول كده، حاجه بس تنسيم بسيط كده. برضو تعالوا بقى كده ايه نعمل برضو الوعيه التانيه ايه. ده كده يا جماعه حطينا لهم الاكل اهوت زي ما انتم شايفين. هنروح بقى نشوف الميه بتاعتهم، هنغسلها برضو كويس كده، ونحط لهم شويه ايه يعني شويه حاجات في الميه كده تخلي الميه حلوه. ده كده نضفنا الميه بتاعتهم وحطينا الميه اهيت معايا بقى شويه خل كده. لازم يا جماعه نعمل كده بالذات في الشتاء اهو. هما اخر حاجه بقى انا حطيتهم كلهم وخلاص كده يا جماعه. حلفنا هنا اهو زي ما انتم شايفين، ونضفنا هنا المكان وفرشنا الفرشه. تعالوا بقى نروح غادي في المكان التاني اللي فيه الفراخ. هنقلب برده هناك علشان ايه، حبيت ان انا اعمل معاكم روتين شامل كده، يعني علشان ايه ما تزهقوش مننا، هنا شويه وهناك شويه. وعلى فكره برده هنا فراخ يعني ايه، هنا كده حوالي 12 فرخه كده زي ما انتم شايفين اهوت، وبقيتهم جوه في البلكونه، على اساس برده لو انا محتاجه بيض وكسلت ان انا اروح اجيب من هناك، يبقى هنا موجود بيض وهناك برده موجود بيض. تمام. تعالوا بقى يلا نروح هناك. ودلوقتي يا جماعه بقى جينا هنا في المكان دوت زي ما انتم شايفين كده. انا خلصت علف هناك، وقلت بقى بسرعه بسرعه كده اجي هنا اعلفهم هم الاخرين. فخرجت الرومي دلوقتي زي ما انتم شايفين. انا يعني ايه كتمت الصوت علشان كان الرومي عامل هيجان جامد، وطبعا يعني كان الصوت مزعج، ما كنتش حابه ان انا اسمعه لكم. فعشان كده انا يعني كتمت الصوت وقلت بقى ايه اتكلم معاكم بقى. فدلوقتي انا علفتهم اهوت زي ما انتم شايفين كده. وكمان هنعمل برده حاجه كويسه جدا للرومي، الحاجه اللي الرومي بيعشقها، ودي اهم حاجه. وكنت دايما على طول الرومي صغير كنت بقول لكم اعملها له، اللي هي ايه هتشوفوها معايا دلوقتي. بس زي ما انتم شايفين كده هنحط لهم الميه الاول، يعني هحط لهم الميه والاكل عشان الرومي ياكل والفراخ تاكل. الشمس في الوقت ده بتبقى كويسه جدا، فانا علشان كده الاوضه بتبقى كاتمه على الرومي، فانا قلت اخرجهم في الوسع. كل ما بتوسعي، حتى لو انتوا لاحظتوا معايا في الفيديو كده هتبص تلاقي الرومي يختلف عن كل مره انا بصور فيه. الحاجه الواسعه والوسع بيخلي الرومي ما شاء الله يوم يجي بيومين، في نفس الوقت بيتقل معاكي. انما المكان بقى ضيق وكده ما بيبقاش حلو، حتى ده بيساعد ان هم يفترسوا بعض. اما لما تلاقي المكان واسع وتهولهم ده بيبقى حلو بالنسبه لهم. دلوقتي بقى انا جايبه بصل اهوت، جبت كام بصله كده قلت اخرطه. دي اول حاجه. البصل ده يا جماعه ده الرومي بيعشقها. ده علشان ايه، ده يعتبر مضاد حيوي. الرومي والفراخ بتاكل علشان الورم اللي بيبقى في العين، الجدري، الحاجات دي كلها. البصل ده بيبقى زي مضاد حيوي كده، وزي تحصين وقائي لهم، وفي نفس الوقت حاجه كويسه جدا الرومي بيحبها. جبت لهم بصل وجبت لهم برده خس كده خرطته لهم، يعني بسطتهم وخليتهم ايه مبسوطين. فدلوقتي بعد اللي انا خرطته ده هنطره لهم كده اهوت ينقروا فيه. لو انتوا شفتوهم بقى دلوقتي كده وهما متلمين على البصل هتقولي يعني علشان بس ايه، كانت في ناس بتسالني الرومه عندي عينها ورمه، لما بتلاقي في ورم في العين الحاجات دي كلها على طول خرطي بصل. خرطي الورم ما صرفش عندك، حسيت ان العين بتاعته ورم او ما صرفش، جيبوا له كده حقنه مضاد حيوي طويل المفعول واديها له، هتبص تلاقي نشفه الورم ده معاك على طول. البصل انا بديها له كوقائي علشان ما ادولوش فرصه ان هو مثلا يجي فيه امراض، يجي فيه تورم عين، الحاجات دي كلها ده بيحميه. وفي نفس الوقت كمان ده الحاجه الوحيده هي والثوم الرومي بيحبها وبيعشقها. وخلي بالكم كمان اللي ده برضو حلو بيغذيه، ده بيبقى كويس جدا. زي ما انتم شايفين كده انا جبت كام بصله خرطتها. ما شاء الله كل ما بخرط واديلهم الاقيهم خلصهم، اخرط برضو واديلهم كمان. ده بقى مضاد حيوي، حاجه كويسه جدا. حتى بيبقى حلو برضو في فصل الشتاء علشان يعتبر حاجه كوقائي كده من امراض الشتاء. زي ما انتم عارفين الفيروسات والميكروبات بقى اللي هي بتبقى ايه بتجيب عدوى وبكتيريا والحاجات دي كلها، الحاجات دي بتحميهم وتبقى كويسه جدا بالنسبه لهم. تمام. هنخلط لهم برضو كمان البصل دهيت، وده يبقى كفايه عليهم قوي.
علشان جبت لهم برضو خاصيتين كده من الخاص اللي احنا زارعينه، برضو ان شاء الله هخرط لهم. الجو لما بلاقيه حر كده وتحس ان الروم والطيور بتبقى مفرفشه في قلب الحر كده، يعني حتى ده يختلف عن ما يكون الجو برد قوي. ده في الوقت ده بقى يعني ده بشجعني ان انا اجيب لهم برسيم، اجيب لهم خس خضره. انما لما يكون الجو برد بحوش عنهم الحاجات ديت، علشان ما بتبقاش مستحبه قوي الجو يكون برد. فدلوقتي برضو خرطت لهم شويه هقلب لهم على العلف زي ما انتم شايفين كده. ده دلوقتي انا هخرطهم وهسيبهم بقى، واخرط لهم برضو شويه الخس اهوت. الرومي بيموت في حاجه اسمها خس، ده بيبقى حلو قوي بالنسبه له. على فكره يا جماعه، الناس اللي هي بتسالني بتقول اسعار الطيور ايه، انا كنت عملت لكم فيديو باسعار الطيور، بس يعني هي الطيور دلوقتي عامه يعني السعر بتاعها نايم جدا. فاللي عنده حاجه وعايز يبيعها يصبر شويه، علشان بس ايه، كان في حد قال انا يعني انا عندي بط وعايز ابيعه او حاجات كده. اصبري شويه، لان سعر الطيور كله يعتبر نايم دلوقتي، فده بيبقى بالخساره على اللي بيربي. علشان كده يعني ايه حاولوا ان انتوا تصبروا شويه. الناس اللي هي يعني بتبقى عايزه تبيع، عايزه تعمل، انا اعتقد دلوقتي على ما اظن يعني ان الرومي هو اللي غالي بتهيألي، علشان عيد المسيحيين وكده، ده اللي بيبقى غالي يعني شويه. تمام. لو انت عندك جزر رومي كده ولا حاجه عايزه تبيعهم، ممكن ان انت تبيعهم في الوقت ده. اما البط بصراحه، هو كان السوق اللي فات كان التجار كان بياخدوه ب 38 او حاجه زي كده او 35. فحرام ان انت مثلا لو انت عندك بط ولا حاجه تبيعي بالسعر ده. فانا قلت لكم بس علشان ايه، كان في حد كان قال لي سعر البط كام ام شيماء. فيعني انا بسأل بظروفها كده لما بكون في سوق ولا حاجه، فبلاقي السعر نايم قوي، فحرام يعني حرام. ده بيبقى من حظ بقى الناس اللي هي ايه بتشتري. انما اللي بيربي وعايز يبيع ده بيبقى يعني خساره، بس يعني بصراحه ده بيبقى بالخساره عليه. تمام. فان شاء الله اسعار الطيور الصغيره يعني برضو هي يعتبر سعرها حلو. يعني انا كنت سائله برضو عليها، كانت سعرها حلو. الناس اللي هي عايزه تجيب وتربي ممكن برضو في الوقت ده تشتري. اما بقى الناس اللي بتقول رب معانا وز يا ام شيماء، باذن الله يا جماعه، لان انا اصلا الوز سعره غالي دلوقتي. فانا مستنيه بس على ما السعر بتاعه يعني يهدى كده شويه، فان شاء الله هجيب لكم برضو دفعه وهربها باذن الله معاكم. تمام.